ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. خلق الإنسان في صلصال وخلق الجان من مارج من نار فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي فبأي